داخل العصا خصك ضروري دير شي حاجه هكا، ولا دير يعني دير شي حركه باش الا كان شي حنش هنايا ولا شي تعبان ولا شي حاجه دير احتياط ديالك ما يعضكش. شحال من واحد كيقول لي علاش داخل بالليكات، الليكات راه غير من الحريقه اللي كتكون هنايا طالعه مع فوق ديال الفول ولا الناموس ولا رتيله ولا شي حاجه باش ما يعني ما ينفقكش يدك يعضك ولا شي حاجه. هادشي اللي كاين. هذا علاش دايرين الليكا، ماشي دايرينها على شي حاجه، دايرينها على قبل الحشرات الصغيره ديك الناموس ولا الرتيله. واي واحد من يكون عنده في شي عرصه الفول كبار ولا داخل شي زرع ولا شي حاجه يحاول يدير الصباط بحال هكا، يدخل بصباط كبير عالي باش الله لا قدر الله كان شي تعبان ولا شي حاجه ما يكونش شي يتعضك ولا شي حاجه. حتى مثلا احنا مثال بسيط، احنا كاين هنا واحد السلحفاه هنا واحد الفكرون يعني هذا غير مثال. تقدر تجبر حنش لان الجو تبدل والحال سخان، الانسان خصو يدير الاحتياط لراسو. وهذه هي القطعه الارضيه اللي فيها هذا المنتوج. طبعا نجنيو شي الفول اللي طايبين غنحاولوا نجنيوهم. خليكم معنا.
كما كتشوفوا دابا زولنا الفول. الفول حنا زولناهم. الفول شنو كيتبان؟ كيتبان القزبور، نزولو شويه ديال القزبور وشويه ديال الثومه. دابا خليكم معنا نزولو واحد شويه ديال القزبور من العرصه او من القطعه ديال الارضيه اللي عندنا في هذا المحصول هذا. هذه الثومه خضاريه. نزولوا هذه الورقه لانه هذه الثومه هذه اللي غتجي مع الفول في الطياب ديال الفول كتجي لذيذه. نزولوا واحد وريقات من الفوق. وعلى النبي صلينا، على النبي صلينا. سيدنا محمد الليل الليل الليل.